عسلامة، إن شاء الله تكونوا بخير الناس كلها يا ربي. أنا جبت لكم اليوم فكرة متاع إنسان ما يحبش يدخل الكوجينة جملة واحدة، mais بحق حاجة très rapide، فيسع فيسع ما تحضر وساهلة على الآخر وبنينة بنينة بنينة، يحبوها الصغيرات والكبار زادا كيف كيف. الحقيقة tagliatelle اللي بالحق كي تقول tagliatelle الناس كلها تتشهى. بالنسبة لي أنا ما عملتش tagliatelle على طريقة العباد، عملت طريقة tagliatelle على طريقتي أنا. خذيت الدجاج فوحته، خذيت معاها واحدة crème fraîche، قليته ساعة وبعد تالي حطيت فوقه crème fraîche و crème liquide وشوية جبن، quatre fromages وخليتهم هكاكا. بالنسبة للدجاج ملحته وحطيت شوية كركم أكاهو هذاكا شنو. بعد قليته وحطيت كيف ما تراو، خليتهم يغليو مليح مليح هكاكا كيف ما تراو. خليتهم من الحقيقة حطيتهم على نار هادية باش ما ياخذوليش، معناها، حبيتها تجيب على راحتها. donc كيف ما تراو قصيت شوية فلفل أخضر وحطيت فلفل أخضر هكا باش يعطي فيها شوية goût متاع فلفل. بصراحة بنينة على الآخر أنا جاتني بربي. juste حاجة حبيت نقول حاجة، أنا ما فهمتش علاش نهبط لكم فيديوهات، ما نعرفش علاش، الحقيقة les vues موجودين mais les commentaires ما فماش. ما نعرفش est-ce que تعجبكم الماكلة، نحب نعرف رايكم، تعجبكم قاعدة، تعجبكم حاجات تعجبكم والا لا، حاجات جربتوهم والا لا. يعني juste قولوا لي كان تسمحوا بطبيعة الحال في commentaire، قولوا لي كان جربتوا جات حاجة بنينة، قولوا لي كان زاد جربتوا جاتكم مش كيف ما جاتني انا، قولوا لي ميسالش باش انا نعرف. dans tous les cas باهي. بالنسبة خذيت ال tagliatelle خليتها تغلي في الطنجرة، دوبا ما بديت تعمل هكاكا نحيتها سقطرتها وحطيت فوقها الصوص كيف ما تراو. donc هذه حاجة très rapide ما فيها حتى شيء، تنجم تعملها أي وحدة، وحاجة الحقيقة بنينة على الآخر يحبوها كيف ما قلت لكم الصغيرات والكبيرات. donc ماهيش مكلفة، تاكلوا حاجة بنينة في الدار، بالحق بنينة على الآخر على الآخر. أنا ننصحكم باش تجربوها، شوفوا البنة اللي نحكي لكم عليها، وبطبيعة الحال يهمني رايكم. استنوني في فيديوهات أخرين، كل مرة نهبط لكم حاجة وكل مرة نعطيكم هكا recette باش تبداو حاضرين وما تبداوش تقعدوا تلوجوا على الدبارة. اللي يتبع فيا يعرف اللي أنا نهبط كل مرة recette باش ما تقلقوش، ونحاول ما نطولش عليكم. وبسلامة وصحة وبشفاء.